شو مسوين؟ شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى والسوق والتجنيد، وعلى الآل ومشات ونقل والتموين. شو مسوين؟ لقينا من جرح ويصمط ملح العوز، شف بي مستحى وشف لي دورة طحين. لقينا من غموس بسفرة اللوعات، ومثل علش البطر ويلوج بيها البين. حس مبحوح أمني والضماير موت، وين القخو خيته وين راح الزين؟ وين الزين؟ ما مش زين. وين الزين؟ وين اللي يدق صدره ويوفى عنا الدين؟ وين الزين؟ لقينا حرمله والسمر والحجاج ودورنا كثر بس ما لقينا حسين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ لقيناها الشظايا ويانا بالكاروك، ولقيناه التلول تمرعدة سكين. انكبسنا من القصف والشعوط البارود، اجدنينا ويا الوقت وياهم مطلوبين.